السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية ولهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. سأذكر اليوم بعض الروايات عن أسوة النبي صلى الله عليه وسلم في الجود والسخاء. تبين هذه الروايات كيف كان صلى الله عليه وسلم ينبه المؤمنين مرارا وتكرارا إلى هذا الأمر، وكيف كان عمله الخاص في ذلك. يوجه الله تعالى في هاتين الآيتين اللتين تلوتهما، وكذلك في آيات كثيرة أخرى، إلى أداء حقوق الله وحقوق العباد، وإلى قضاء الحاجات الدينية والحاجات المادية للمحتاجين. وبناء على هذا الأمر الإلهي وجه النبي صلى الله عليه وسلم المؤمنين الحقيقيين إليه، بل وقدم لهم في شخصه نموذجا حيا، فأظهر من خلال أسوته الحسنة صورة عملية واقعية لتنفيذ أوامر الله تعالى. ولم يكن صلى الله عليه وسلم كذلك في خلق واحد فحسب، بل كانت كل لحظة من حياته صلى الله عليه وسلم مطابقة للقرآن الكريم متجسدة فيه. لذلك قالت السيدة عائشة رضي الله عنها في وصفه: كان خلقه القرآن، أي كان خلقه مطابقا تماما للقرآن الكريم. فأي خلق تناولناه وجدنا النبي صلى الله عليه وسلم فيه المثال الأعلى، بحيث لا يمكن أن يقدم مثال أسمى منه أبدا. على أي حال، كما قلت، سأقدم اليوم بعض الروايات في هذا الصدد عن خلقه صلى الله عليه وسلم في الجود والسخاء. عن أنس قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو بهؤلاء الدعوات: اللهم إني أعوذ بك من البخل والكسل وأرذل العمر وعذاب القبر وفتنة المحيا والممات. كذلك هناك دعاء آخر بهذا الخصوص عن أنس بن مالك قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وضلع الدين وغلبة الرجال.
इस बारे में एक ये दुआ भी है। हज़रत अनस से रिवायत है, कहते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते थे, كذلك inni a'udhu bika نصح صلى الله عليه وسلم المؤمنين بالإنفاق في سبيل الله وإعانة العباد. wal jubni عن أسماء رضي الله عنها bayne wa قالت: قال لي النبي صلى الله عليه وسلم: fikr aur لا توكي فيوكى عليك، buzdili aur أي افتح السر التي فيها ثروتك ولا تغلقي فمها، وأنفقي منها حسب الحاجة، وأعيني منها الآخرين. इसी तरह खुदा ताला की राह में وفي رواية أخرى قال: لا تحصي فيحصي الله عليك، أي إذا أنعم الله تعالى عليك بنعمة فيجب عليك أداء حق الشكر عليها، وحق الشكر أن تساعد الآخرين فيزيدك الله تعالى من فضله. खोलो वरना तुमसे रोक लिया जाएगा, यानी जिसमें तुमने अपनी दौलत عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: और السخي قريب من الله، قريب من الجنة، قريب من الناس، بعيد من النار. والبخيل بعيد من الله، بعيد من الجنة، بعيد من الناس، قريب من النار. والجاهل السخي أحب إلى الله عز وجل من عابد بخيل، कि दूसरों की मदद करो। أي أن الله تعالى يحب الجاهل السخي أكثر من العابد البخيل. हज़रत अबू हुरैरा से रिवायत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, عن أبي بكر الصديق عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة خب ولا بخيل ولا منان. जन्नत से दूर है, लोगों से दूर है, فلن يدخل الجنة أصحاب الصفات الثلاث، أي الخب والبخيل والذي يمن على الناس بإحسانه كثيرا. ज़्यादा महबूब है वकील आबिद से, और कंजूस से इबादत करने वाला हो बेशक, लेकिन كذلك هناك رواية عن أبي هريرة قال: सखावत करने قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن غر كريم والفاجر خب لئيم. कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में दाखिल न ليس المراد بالمؤمن الغر ما يفهمه بعض الناس في لغتنا حيث يظنونه بسيطا أو ساذجا أو ناقص العقل، धोखा देने वाला, بل المؤمن الغر هو المتقدم جدا في الفراسة، जो किसी पे एहसान जताता है किसी बात وفراسة المؤمن أمر ذو بال كبير، فيجب على المرء أن يحذر منها. ने बयान किया, रसूलुल्लाह والمقصود بالمؤمن الغر هنا هو الذي يبتعد عن الخصومات والمشاجرات، और रजील كريم الخلق، رحيب الصدر، محبوب لدى الناس وجدير بالاحترام، فهذه علامة المؤمن الحق، وهذا معيار لنا نقيس به أنفسنا ونراجعها. وهناك رواية عن مطرف عن أبيه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقرأ: ألهاكم التكاثر. قال: يقول ابن آدم: مالي مالي، أي يقول الإنسان الثري: مالي مالي. करीम है और बहुत खुले दिल का, और लोग قال: दिए जाने वाला है, وهل لك يا ابن آدم من مالك إلا ما أكلت فأفنيت، और ये है हमारे लिए أو لبست فأبليت، أو تصدقت فأمضيت، मुतरफ أي أفضل المال هو ما تصدقت به وقدمته إلى حضرة الله تعالى وقضيت به حقوق عباده وأنفقته في سبيله، इब्ने आदम के فهذا المال سيضاعف لك في الآخرة أضعافا كثيرة. दौलतमंद, ये मेरा माल है, मेरा माल है। आपने फरमाया, ए इब्ने आदम, तेरा माल तो वही है जो तूने खाया और ख़त्म कर दिया, पहन कर पुराना कर दिया, या सदका किया और आगे भेज दिया। ولهذا قال الله تعالى: ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون، आपने وذلك لأن التضحيات التي قدموها والجود والسخاء الذي قاموا به والمال الذي أنفقوه على الآخرين كل ذلك سيعاد إليهم في الآخرة بأضعاف مضاعفة. عن عبد الله بن مسعود قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا حسد إلا في اثنتين: رجل آتاه الله مالا فسلط على هلكته في الحق، ورجل آتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها. खौफ नहीं होगा, जैसे रिवायत
كذلك أسدى صلى الله عليه وسلم نصيحة في إحدى المرات كما ورد في رواية عن أبي أمامة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا ابن آدم، إنك أن تبذل الفضل خير لك، أي يمكنك أن تقضي حاجاتك مما أعطاك الله تعالى من مال، ولكن يجب أن تنفق ما زاد عن حاجاتك، وأن تمسكه شر لك، ولا تلام على كفاف، أي لن تسأل عما أمسكته لقضاء حاجة ما، وابدأ بمن تعول، أي أنت أحق بأداء مسؤولياتك تجاه أولادك وأهلك والفقراء من أقاربك أو الذين تعولهم، فإنهم أولى بأن تنفق عليهم من مالك. ثم قال: واليد العليا خير من اليد السفلى. قال عبد الله: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أيكم مال وارثه أحب إليه من ماله؟ أي أيكم يقول بأن ما يتركه من ماله لوارثه أحب إليه مما أمسكه أو أنفقه على نفسه؟ قالوا: يا رسول الله، ما منا أحد إلا ماله أحب إليه، أي المال الموجود بحوزتنا له أحب إلينا. قال صلى الله عليه وسلم: فإن ماله ما قدم ومال وارثه ما أخر. ما قدمه للأمام وأنفقه في سبيل الله وفي مساعدة الفقراء، ذلك المال هو الأفضل، وسيؤجر عليه في الآخرة، وهذا ما قال الله تعالى في القرآن الكريم. أما أسوة النبي صلى الله عليه وسلم الشخصية في الإنفاق الكريم بلا حساب في سبيل الله والتوكل عليه سبحانه وتعالى، فيروي ذلك عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: دخل النبي صلى الله عليه وسلم على بلال وعنده صبر من تمر، فقال: ما هذا يا بلال؟ قال: يا رسول الله، ذخرته لك ولضيفانك. قال: أما تخشى أن يفوز لها بخار من جهنم؟ ثم قال صلى الله عليه وسلم لبلال ناصحا: أنفق يا بلال، ولا تخشى من ذي العرش إقلالا. ثم هناك مثال آخر عن أسوة النبي صلى الله عليه وسلم عن عائشة أنهم ذبحوا شاة ووزعوا لحمها على الفقراء وأبقوا شيئا منه في البيت، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما بقي منها؟ قالت: ما بقي منها إلا كتفها. قال صلى الله عليه وسلم: بقي كلها غير كتفها، لأن الكتف لم تنفق في سبيل الله وأبقيتموها لنأكلها، أما في الآخرة فلن ينفعنا إلا ما أنفقناه. قال معاوية خطيبا: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إنما أنا قاسم والله يعطي. كانت ميزة الجود والسخاء موجودة في ذات الرسول صلى الله عليه وسلم المباركة بدرجة تامة حتى قبل بعثته، وقد شهدت بذلك زوجته السيدة خديجة رضي الله عنها حين نزل عليه الوحي الأول، فعاد إلى البيت يرجف فؤاده، فقالت خديجة: كلا والله، ما يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتحمل الكلا وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. ثم جاء في رواية عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خصلتان لا تجتمعان في مؤمن، البخل وسوء الخلق.
أي لا يمكن أن يكون المؤمن بخيلا ولا سيء الخلق. رسوا نہیں کرے گا. آپ هذا أيضا معيار لاختبار أنفسنا. بوجھ اٹھاتے ہیں. ثم أوصى النبي صلى الله عليه وسلم باجتناب البخل. عن جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة، واتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم، حملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم. اور بدخلقی. عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يجتمع غبار في سبيل الله ودخان جهنم في جوف عبد أبدا، ولا يجتمع الشح والإيمان في قلب عبد أبدا، جابر بن عبد اللہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ كما ورد في رواية ذكرتها من قبل أن الطماع والبخيل لا يمكنه أن يكون مؤمنا حقيقيا، فهذا هو المعيار. بچو یقیناً بخل نے فمن أراد أن يكون مؤمنا حقيقيا اس بخل نے انہیں فعليه اجتناب الطمع والجشع والبخل. کو حلال کیا. حضرت عن أبي هريرة رضي الله عنه رسول اللہ أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلی کے اندر ما من يوم يصبح العباد فيه بار اور جھاڑ إلا ملكان ينزلان فيقول أحدهما: کسی بندے کے دل میں اللهم أعط منفقا خلفا، جیسا کہ پہلے ويقول الآخر: اللهم أعط ممسكا تلفا. اور کنجوس جو ہے یہ کبھی مومن نہیں ہو سکتا. بس یہ ہیں معیار مومن بننا. أي اللهم من ينفق زد في ماله جزاء له، ومن يبخل أتلف ماله، فلا بركة في ماله في هذه الدنيا. وهذا ما نلاحظه، وكثير من الناس يعبرون عن ذلك، وفي الآخرة لن ينفعه هذا المال شيئا. وقد قال الله تعالى في موضع من كتابه ما مفاده: إن الذين ينفقون في سبيل الله ومحبة له يجزيهم الله على ذلك خيرا. عن أنس بن مالك قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس، وكان أجود الناس، وكان أشجع الناس. كذلك هناك رواية عن أنس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم عن الأجود الأجود؟ بہت سے لوگ اس بات کا اظہار کرتے ہیں اور اگلے جہان میں یہ مال بھی اسے کوئی فائدہ نہیں دے گا. ثم قال صلى الله عليه وسلم: یہ فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی الله الأجود الأجود، کرتے ہیں. وأنا أجود ولد آدم، حضرت انس بن مالک أي بیان کرتے ہیں أنا أجود الناس في الدنيا. صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں سب سے زیادہ حسین تھے. ثم هناك رواية عن ابن عباس رضي الله عنه: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير، وكان أجود ما يكون في شهر رمضان. انس بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ إن جبريل عليه السلام كان يلقاه في كل سنة في رمضان حتى ينسلخ، فيعرض عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن، فإذا لقيه جبريل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. اور میں بنی آدم میں سب سے بڑھ کر سخاوت کرنے والا ہوں. دنیا میں انسانوں میں سب سے وقد بين المصلح الموعود رضي الله عنه هذا الأمر نفسه اسی طرح في خطبة له بقوله: کہ رسول اللہ كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا تصدق بلغ الغاية في الكرم، حتى إن الصحابة رضوان الله عليهم يصفون كرمه، ولا سيما في رمضان، بأنه كالريح العاصفة الشديدة الهبوب. علیہ السلام وفي الوقت نفسه كان صلى الله عليه وسلم يعمل بقوله تعالى: ولا تبذر تبذيرا، أي أنه لم يكن ينفق المال في غير موضعه ولا يضيعه فيما لا طائل منه، فكان صلى الله عليه وسلم كريما، غير أن الله تعالى أمر بعدم التبذير وعدم إضاعة المال بغير وجه حق، إذ نهى الله عن الإسراف والتبذير. أما حاتم الطائي فقد كان جوادا، لكن جوده كان في غير موضعه، فرغم شهرته الواسعة بالكرم إلا أن عطاءه لم يكن مقرونا بالحكمة والتدبر، بل كان يجري بلا تفكير ولا روية، كما يقال في المثل: كرم على حساب الغير لا قيمة له. اور نام بے محل استعمال کرتے تھے. إذ لم يكن سخاوت ہی يملك مالا فلم يكن من حقه أن يوزع مال أبيه على الناس. ويحكى عن حاتم الطائي أنه نشأ على الكرم منذ صغره، حتى رأى أبوه أنه يبدد ماله فأرسله بعيدا ليرعى الإبل. وفي يوم من الأيام مر به 3 شعراء كبار في سفرهم، فأراد أن يكرمهم، فنحر لكل واحد منهم بعيرا،
فقالوا له: نحن 3 فحسب، يكفينا بعير واحد. فأجابهم: لا، لو نحرت واحدا لأصبح الآخران عالة عليه. وهكذا نحر لهم 3 أبعرة من مال أبيه دون وجه حق، وما بقي من اللحم فلعله يكون قد ضاع أو وزع على بعض الناس. فاستاء أبوه جدا إذ رأى ماله يبدد على هذا النحو. أما النبي صلى الله عليه وسلم فكان ما يأتيه من ماله هو، وكان ينفقه وفق توجيهات القرآن الكريم في مواضعه المناسبة. وبهذا يتضح معنى الأحاديث التي ورد فيها الحث على الإنفاق دون تردد. فالمراد هو الإنفاق في موضعه الصحيح، ومتى تحقق ذلك فلا ينبغي أن يتردد المرء أو يتوانى. وليس المقصود أبدا أن ينحر المرء 3 أبعرة ل3 ضيوف في الصحراء ثم يضيع لحمها، لأنه لا يوجد في الصحراء عدد كاف من الناس يأكلونه، وحتى لو صادف وجود بعضهم فلن يكونوا كثيرين، ولا شك أنه كان سيتبقى الكثير من اللحم ضائعا هادرا ولا فائدة منه. بل ينبغي الإنفاق بحسب المحل والمناسبة. وإن كنتم تنفقون في سبيل الله بحسب المناسبة والظروف فاطمئنوا، لأن الله تعالى وعد المنفقين كما جاء في الآية الكريمة: ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. على أي حال، يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه بهذا الشأن: من ناحية كان النبي صلى الله عليه وسلم في قمة الكرم والسخاء، إذ يقول الصحابة: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان. ومن جهة أخرى كان ينفق بحكمة وروية. عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو أن لي مثل جبال تهامة ذهبا لقسمته بينكم ثم لا تجدوني كذوبا ولا بخيلا. قال أبو ذر: كنت أمشي مع النبي صلى الله عليه وسلم في حرة المدينة، فاستقبلنا أحد فقال: يا أبا ذر. قلت: لبيك يا رسول الله. قال: ما يسرني أن عندي مثل أحد هذا ذهبا تمضي علي 3 وعندي منه دينار، إلا شيئا أرصده لدين، إلا أن أقول به في عباد الله هكذا وهكذا وهكذا، عن يمينه وعن شماله ومن خلفه. ثم مشى فقال: إن الأكثرين هم الأقلون يوم القيامة، أي الأثرياء الذين يجمعون الأموال ولا ينفقونها على المحتاجين والفقراء سيكونون فقراء يوم القيامة. أما الذين ينفقون كذا وكذا فلن يكونوا فقراء يوم القيامة، إلا من قال هكذا وهكذا وهكذا، عن يمينه وعن شماله ومن خلفه، وقليل ما هم. أي الذين ينفقون في سبيل الله على هذا النحو هم قلة. المؤمن الثري لا يبخل، بل ينفق في سبيل الله بلا خوف، ثم يعطيهم الله تعالى أكثر فأكثر باستمرار. عن أنس أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم غنما بين جبلين فأعطاه إياه، فأتى قومه فقال: أي قوم أسلموا، فوالله إن محمدا ليعطي عطاء ما يخاف الفقر. فقال أنس: إن كان الرجل ليسلم ما يريد إلا الدنيا، فما يسلم حتى يكون الإسلام أحب إليه من الدنيا وما عليها. عن أنس بن مالك قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يدخر شيئا لغد. يروي عقبة بن الحارث رضي الله عنه: صلى بنا النبي صلى الله عليه وسلم العصر فأسرع ثم دخل البيت فلم يلبث أن خرج، فقلت أو قيل له فقال: كنت خلفت في البيت تبرا،
من الصدقة فكرهت أن أبيته فقسمته. عن أم سلمة قالت: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ساهم الوجه. قالت: فحسبت أن ذلك من وجع، فقلت: يا نبي الله، ما لك ساهم الوجه؟ قال: من أجل الدنانير السبعة التي أتتنا أمس ولم ننفقها. أمسينا وهي في خصم الفراش، وحين تذكرتها قلقت بشأنها بشدة. عن عقبة قال: صليت وراء النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة العصر، فسلم ثم قام مسرعا فتخطى رقاب الناس إلى بعض حجر نسائه، ففزع الناس من سرعته فخرج عليهم، فرأى أنهم عجبوا من سرعته فقال: ذكرت شيئا من تبر عندنا فكرهت أن يحبسني من ذكر الله فأمرت بقسمته. يقول المسيح الموعود عليه السلام: كان النبي صلى الله عليه وسلم يجود بكل ما كان يملكه، وذات مرة لم يكن في بيته إلا خاتم فوزعه أيضا. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه في بيان الحادث نفسه: ذات مرة جاءته صلى الله عليه وسلم أموال الصدقة، فسقط دينار منها في بعض زوايا بيته عند التقسيم، فنسي أن يلتقطه، ثم تذكره بعد فراغه من الصلاة، فخرج إلى بيته مسرعا يتخطى رقاب الناس، فقال له الصحابة: يا رسول الله، ما الذي حدث؟ قال صلى الله عليه وسلم: نسيت دينارا من الصدقة في أثناء توزيع الأموال، فأردت أن أوزعه أيضا بأسرع ما يمكن. فرغم كثرة المال والثراء أبدى صلى الله عليه وسلم استغناء عن المال بشكل محير، فكلما أتاه مال وزعه في سبيل الله تعالى. عن أنس رضي الله عنه قال: أتي النبي صلى الله عليه وسلم بمال من البحرين، فقال: انثروه في المسجد. وكان أكثر مال أتي به رسول الله صلى الله عليه وسلم. فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الصلاة ولم يلتفت إليه، فلما قضى الصلاة جاء فجلس إليه، فما كان يرى أحدا إلا أعطاه، إذ جاءه العباس فقال: يا رسول الله، أعطني، فإني فاديت نفسي يوم بدر، وفاديت عقيلا، أي عقيل ابن أبي طالب، وهو ابن أخي العباس رضي الله عنه. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: خذ. فحثى في ثوبه ثم ذهب يقله فلم يستطع، فقال: يا رسول الله، أؤمر بعضهم يرفعه إلي. قال: لا. قال: فارفعه أنت علي. قال: لا. فنثر منه ثم ذهب يقله، فقال: يا رسول الله، أؤمر بعضهم يرفعه علي. قال: لا. قال: فارفعه أنت علي. قال: لا. فنثر منه ثم احتمله فألقاه على كاهله ثم انطلق، فما زال رسول الله صلى الله عليه وسلم يتبعه بصره حتى خفي علينا، عجبا من حرصه. كان النبي صلى الله عليه وسلم يوصي الصحابة رضي الله عنهم بالاعتدال دائما، وفي هذه المناسبة أيضا قال ما معناه: حسنا، لقد أعطيتك مالا، ولكن خذه بالاعتدال، ولا بد من الاعتدال حتى وإن كان الآخذ من أقرب الأقربين. خذوا بقدر الحاجة، ولا ينبغي الأخذ أكثر من ذلك. وقد قال الراوي في نهاية الرواية إن النبي صلى الله عليه وسلم تعجب من حرصه،
ولكن هذا انطباع شخصي من الراوي، لعل النبي صلى الله عليه وسلم ما كان ينظر إليه تعجبا من حرصه، بل ربما استحضر صلى الله عليه وسلم في ذهنه تلك الأيام العسيرة التي مر بها الصحابة سابقا من الفقر والفاقة، وراح يتأمل في ذلك فأطال النظر إليه وهو ذاهب، واضعا في الحسبان مقدار ما قدم الصحابة من تضحيات جسيمة. فكيف كانوا يعيشون حياة الفقر في الماضي وكيف أكرمهم الله الآن. وقال الشارحون أيضا إن هذه فكرة الراوي نفسه، وأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يستغرب من حرصه، وذكروا أفكارا أخرى. وعن جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يسأل قط شيئا ورفضه. وقال سهل بن سعد: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم حييا لا يسأل شيئا إلا أعطى. وروى ابن أبي خيثمة عن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه أنه كان إذا نعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كان أجود الناس كفا. قال سهل بن سعد رضي الله عنه: جاءت امرأة ببردة وهي نوع من الرداء، وقالت: يا رسول الله، إني نسجت هذه بيدي أكسوكها. فأخذها النبي صلى الله عليه وسلم محتاجا إليها، فخرج إلينا وإنها إزاره، فقال رجل من القوم: يا رسول الله اكسنيها، يا رسول الله اكسنيها. فقال: نعم. فجلس النبي صلى الله عليه وسلم في المجلس، ثم رجع فطواها ثم أرسل بها إلي، أي غير صلى الله عليه وسلم اللباس واستبدلها بأخرى. فقال له القوم: ما أحسنت، سألتها إياه، لقد علمت أنه لا يرد سائلا. فقال الرجل: والله ما سألته إلا لتكون كفني يوم أموت. قال سهل: فكانت كفنه. عن المسور بن مخرمة أنه قال: قسم رسول الله صلى الله عليه وسلم أقبية ولم يعط مخرمة شيئا، فقال مخرمة لابنه: يا بني، انطلق بنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فانطلقت معه. فالراوي المسور قال: ادخل فادعه لي. قال: فدعوته له إذ دخلت إليه لأني كنت صغيرا، وأخبرته أن والدي قد جاء، فخرج إليه وعليه قباء منها، فقال: خبأت هذا لك. فقبل أن يشتكي سلم له ذلك القباء قائلا: كنت قد خبأته لك. قال: فنظر إليه وقال: هذا القباء لك، أي مخرمة. فقال: رضي بذلك مخرمة. وفي رواية: عرف النبي صلى الله عليه وسلم صوته، أي مخرمة، فخرج ومعه قباء، فبدلا من أن يدخل إليه ابن مخرمة خرج صلى الله عليه وسلم بنفسه وهو يريه محاسنه، وهو يقول: خبأت هذا لك، خبأت هذا لك. عن أنس بن مالك قال: كنت أمشي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليه رداء نجراني غليظ الحاشية، فأدركه أعرابي فجبذه بردائه جبذة شديدة. نظرت إلى صفحة عنق رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد أثرت بها حاشية الرداء من شدة جبذته، ثم قال: يا محمد، مر لي من مال الله الذي عندك. فالتفت إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فضحك، ثم أمر له بعطاء. قد ورد تفصيل ذلك في موضع. قال أبو هريرة: كان النبي صلى الله عليه وسلم يجلس معنا في المجلس يحدثنا، فإذا قام قمنا قياما حتى نراه قد دخل بعض بيوت أزواجه، فحدثنا يوما فقمنا حين قام، فنظرنا إلى أعرابي قد أدركه فجبذه بردائه فحمر رقبته،
قال أبو هريرة: وكان رداء النبي صلى الله عليه وسلم ذلك خشنا، فلما التفت النبي صلى الله عليه وسلم قال له الأعرابي: احمل لي على بعيري هذين، فإنك لا تحمل لي من مالك ولا من مال أبيك. فقد تكلم بوقاحة. فقال الراوي: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا وأستغفر الله، لا وأستغفر الله، لا وأستغفر الله. فقد استغفر الله وقال لا. لا أحمل لك حتى تقيدني من جبذتك التي جبذتني. فهو لم يرفض مطلقا، وإنما اشترط أنه لن يعطيه حتى يقيده من جبذته، إذ قد جرح رقبته صلى الله عليه وسلم. فكل ذلك يقول له الأعرابي: والله لا أقيدكها، لأنك لا تجزي السيئة بسيئة. فكان ذكيا فاستخدم هذه الحيلة. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم وقال لعمر رضي الله عنه: احمل له على بعيريه هذين، على بعير شعيرا وعلى الآخر تمرا، أي حمل كليهما. فلم يعطه المال فقط، بل قد عفى عن اعتدائه أيضا. قال جابر بن عبد الله: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو قد جاءنا مال البحرين لقد أعطيتك هكذا وهكذا وهكذا. وقال بيديه جميعا. فقبض النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن يجيء مال البحرين. ثم جاء المال أبا بكر رضي الله عنه، فأمر مناديا أن يعلن: من كانت له على النبي صلى الله عليه وسلم عدة أو دين فليأتي. فقمت فقلت: إن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو قد جاءنا مال البحرين أعطيتك هكذا وهكذا وهكذا. فحثى أبو بكر مرة بضم يديه، ثم قال لي: عدها. فعددتها فإذا هي 500. فقال: خذ مثليها. جاء أبا بكر، وكان طلحة بن الحضرمي الذي كان النبي صلى الله عليه وسلم قد عينه عاملا على البحرين قد بعث ذلك المال، وظل حضرة طلحة يشغل هذا المنصب حتى بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. लेकिन बहरैन का माल आने से कबल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हो गई। फिर वो माल आपके बाद हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु के पास आया। आपने एक ऐलान करने वाला عن هارون بن رياب قال: قدم على النبي 70,000 درهم، وهو أكثر مال أتي به قط، فوضع على حصير ثم قام إليها يقسمها، فما رد سائلا حتى فرغ منه. هذا ما ورد في هذه الرواية، لكنه قد جاء مال أكثر من هذا أيضا، وربما كان أكثر مال في علم الراوي، أو كان أكثر مال حتى بيان هذه الرواية، لأن ما ورد في الرواية السابقة عما جاء من البحرين من المال كان أكثر من هذا بكثير. وعن أبي هريرة رضي الله عنه: أتى رجل النبي صلى الله عليه وسلم يسأله، فاستلف له رسول الله صلى الله عليه وسلم من شخص نصف وسق من الغلال، والوسق يساوي حوالي صاعين ونصف صاع، والصاع يساوي 2 كيلو ونصف كيلو. فجاء الدائن يتقاضاه، فأعطاه النبي صلى الله عليه وسلم وسقا وقال: نصفه قضاء ونصفه نائل. أي هدية له مني. يستلف النبي صلى الله عليه وسلم من شخص وسقا ونصفه من الغلة ليؤتيه السائل، ثم عند الأداء يؤتي الدائن وسقا كاملا. هذه هي الطريقة المثلى لتسديد الدين، وليس أن لا يدفع المرء الدين، بل يسوف ويماطل في أدائه. عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: صنع لرسول الله صلى الله عليه وسلم حلة أنمار صوف أسود،
فلبسها ذات يوم وقام فيها إلى أصحابه فقال: ألا ترون إلى هذه ما أحسنها؟ فقال أعرابي: يا رسول الله، بأبي أنت وأمي هبها لي. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يسأل شيئا أبدا فيقول لا. فقال: نعم، فأعطاه الجبة. وهناك رواية جميلة عن ابن عمر يقول: اشترى رسول الله صلى الله عليه وسلم من تاجر بز قميصا ب4 دراهم، فخرج وهو عليه، فإذا رجل من الأنصار فقال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، اكسني قميصا كساك الله من ثياب الجنة. فنزع القميص فكساه إياه، ثم رجع إلى صاحب الحانوت فاشترى منه قميصا ب4 دراهم، وبقي معه درهمان. كان معه صلى الله عليه وسلم 10 دراهم عندها، فاشترى قميصا ب4 دراهم ثم قميصا آخر ب4 دراهم، فبقي معه درهمان. فإذا هو بجارية في الطريق تبكي، فقال: ما يبكيك؟ فقالت: يا رسول الله، دفع إلي أهلي درهمين أشتري بهما دقيقا، فهلكا أي ضاعا. فدفع النبي صلى الله عليه وسلم إليها الدرهمين الباقيين، ثم ولت وهي تبكي، فدعاها فقال: ما يبكيك وقد أخذت الدرهمين؟ فذهب الآن واشتري الدقيق. قالت: أخاف أن يضربوني، أي لقد تأخرت وسيقولون لي أين كنت. فمشى النبي صلى الله عليه وسلم معها إلى أهلها فسلم، فعرفوا صوته فصمتوا بدلا من أن يردوا عليه السلام، ثم عاد فسلم فظلوا صامتين، ثم عاد فثلث فردوا عليه السلام. فقال صلى الله عليه وسلم: أسمعتم أول السلام؟ فقالوا: نعم، لكن أحببنا أن تزيدنا من السلام، أي تسلم علينا مرارا. لهذه الدرجة كان الصحابة حريصين على دعاء النبي صلى الله عليه وسلم بالسلام لهم. ثم قالوا: فما أشخصك بأبينا أو أمنا يا رسول الله؟ قال: أشفقت هذه الجارية أن تضربوها. فقال صاحبها: فهي حرة لوجه الله لممشاك معها. فبشرهم نبي الله صلى الله عليه وسلم بالخير والجنة، ثم قال: لقد بارك الله في 10 دراهم هذه، كسى الله بها نبيه قميصا ورجلا من الأنصار قميصا، وأعتق الله منها رقبة أمة. أهدى عثمان رضي الله عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم عنقود عنب، وقيل عذق تمر، فجاء سائل فأعطاه، ثم اشتراه عثمان من السائل بدرهم، فقدمه إليه عليه الصلاة والسلام ثانيا. يبدو أنه كان عنبا أو تمرا ذات جودة عالية، فعاد إليه صلى الله عليه وسلم السائل فأعطاه إياه ثانية، وهكذا 3 مرات. في كل مرة كان عثمان رضي الله عنه يشتريه ويهديه للنبي صلى الله عليه وسلم، وكان السائل يأتيه في كل مرة ويسأله إياه، فكان يعطيه في كل مرة. ثم قال عليه الصلاة والسلام للسائل ملاطفا: أسائل أنت يا فلان أم تاجر؟ أي جئتني سائلا، ولكن تصرفك هذا ليس تصرف السائلين، إذ تسأل وتكسب الدراهم بما تعطى، فهذا ليس سؤالا إنما هو تجارة. فلم يرفض النبي صلى الله عليه وسلم طلبه، ولكن نصحه بأسلوب حكيم بأن تصرفه غير لائق.
عن عبد الله بن سلام رضي الله عنه قال: إن الله تبارك وتعالى لما أراد هدى زيد بن سعنة قال زيد بن سعنة: ما من علامات النبوة شيء إلا وقد عرفتها في وجه محمد صلى الله عليه وسلم حين نظرت إليه، إلا اثنتين لم أخبرهما منه، يسبق حلمه غضبه، ولا تزيد شدة الجهل عليه إلا حلما. فكنت أتحين الفرصة لأختبره بهذه العلامات. كان يريد اختباره في الخصلتين في كل حال. قال زيد بن سعنة: فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما من الحجرات ومعه علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، فأتاه رجل على راحلته كالبدوي، أي كان يبدو قرويا، فقال: يا رسول الله، إن أهل بصرى قرية بني فلان قد أسلموا، وكنت حدثتهم أن أسلموا، أتاهم الرزق رغدا، وقد أصابتهم سنة وشدة وقحوط من الغيث، فأنا أخشى يا رسول الله أن يخرجوا من الإسلام طمعا كما دخلوا فيه طمعا، فإن رأيت أن ترسل إليهم بشيء تعيدهم به فعلت. فنظر النبي صلى الله عليه وسلم إلى رجل إلى جانبه أراه عليا رضي الله تعالى عنه، فقال: يا رسول الله، ما بقي شيء ليرسل إليهم فورا. قال زيد بن سعنة: فدنوت إليه، وكان زيد واقفا على مقربة منه صلى الله عليه وسلم، فقلت: يا محمد صلى الله عليه وسلم، هل لك أن تبعني تمرا معلوما من حائط بني فلان إلى أجل كذا وكذا؟ فقال صلى الله عليه وسلم: لا يا يهودي، علما أن زيد بن سعنة كان يهوديا، ولكني أبيعك تمرا معلوما إلى أجل كذا وكذا، ولا تسمي، أي لا تشترط، حائط بني فلان. قلت: بلى، فبايعني، فأطلقت همياني، أي سرة نقودي، فأعطيته 80 مثقالا من ذهب في تمر معلوم إلى أجل كذا وكذا. المثقال يساوي حوالي 4 غرامات وربع. فأعطى النبي صلى الله عليه وسلم الذهب للرجل الذي جاء طالبا المساعدة، وقال: اعدل على هؤلاء المنكوبين وأعنهم بها. فقال زيد بن سعنة: فلما كان قبل محل الأجل للسداد بيومين أو 3 أتيته صلى الله عليه وسلم، فأخذت بمجامع قميصه وردائه ونظرت إليه بوجه غليظ، فقلت له: ألا تقضيني يا محمد صلى الله عليه وسلم حقي؟ فوالله ما علمتكم يا بني عبد المطلب لسيء القضاء مطل، ولقد كان لي من مخالطتكم علم، مع أنه لم يكن هناك أي مطل والتسويف، إلا أنه فعل ذلك لأنه كان يكن في قلبه العداوة، أو كان يريد اختباره صلى الله عليه وسلم. على أي حال، قال: ونظرت إلى عمر الذي كان واقفا هناك، فإذا عيناه تدوران في وجهه كالفلك المستدير، ثم رماني ببصره فقال: يا عدو الله، أتقول لرسول الله صلى الله عليه وسلم ما أسمع وتصنع به ما أرى؟ فوالذي بعثه بالحق، لولا ما أحاذر قوته لضربت بسيفي رأسك. ورسول الله صلى الله عليه وسلم ينظر إلى عمر باطمئنان وتبسم، ثم قال صلى الله عليه وسلم: يا عمر، أنا وهو كنا أحوج إلى غير هذا، أن تأمرني بحسن الأداء وتأمره بحسن التقاضي. يا عمر، خذه فأعطه حقه، وزده 20 صاعا من تمر. فقلت: ما هذه الزيادة يا عمر؟ قال: أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أزيدك مكان ما نقمتك. قلت: أتعرفني يا عمر؟ قال: لا، لا أعرف. قلت: أنا زيد بن سعنة. قال: الحبر، يعني العالم اليهودي الكبير؟ قلت: نعم، العالم اليهودي. فقال عمر: كيف اخترت هذا الأسلوب في إساءة الأدب مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنت عالم كبير هكذا؟ قلت له: يا عمر، لم يكن له من علامات النبوة شيء إلا وقد عرفته في وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم حين نظرت إليه، إلا 2 لم أخبرهما منه، يسبق حلمه جهله، ولا تزيده شدة الجهل عليه إلا حلما، فقد اختبرتهما
فأشهدك يا عمر أني قد رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا، وأشهدك أن شطر مالي فإني أكثرهم مالا صدقة على أمة محمد صلى الله عليه وسلم. فقال عمر رضي الله عنه: قل على بعضهم، فإن الأمة لا يمكن حصرها، فكيف يمكن أن يكفيهم المال؟ قلت: صدقة على بعضهم. فرجع زيد إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وآمن به. فهكذا صدقه زيد وبايعه وشارك معه في عدة غزوات، ثم توفي زيد في الطريق إلى غزوة تبوك. كان عالما يهوديا حسن السجية، فأسلم عندما رأى النبي صلى الله عليه وسلم بعد أن تبين له صدق جميع العلامات. وهذا من حسن خلقه صلى الله عليه وسلم، إذ لم يكتف بإنقاذ قوم من الجوع بأخذ قرض، بل استطاع أيضا بأخلاقه الكريمة أن يجعل عالما يهوديا يدخل في الإسلام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم إنك حميد مجيد. यहाँ तक कि ग़ज़वा तबूक से वापस आते हुए रास्ते में ही ज़ैद की वफ़ात हुई। यहूदी आलम थे, नेक फितरत थी और इस्लाम कबूल कर लिया आपको देख के, सारी इलामतें देख के। ये है आपका हुस्न खुल्क कि ना सिर्फ कर्ज़ लेकर एक कौम को भूख से निजात दिलवाई, बल्कि अपने अखलाक से एक यहूदी आलम को भी मुसलमान बना लिया। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लिम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.